السلام عليكم شباب ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونون بخير دائما. اليوم راح أشرح شرح مفصل عن إعدادات أورج 2016، وإن شاء الله تنال إعجابكم. أول شي إضافة ال set، ورا ما تحمل ال set تدخل على هاي كلمة set، تدخل على هاي الحافظة، تدخل على هذا السهم. جميع شي تحمله تلقاه بهاي الحافظة اسمها download، تدخل عليها، مجرد ما تدوس على ال set يتنصب عندك. هاي واحدة. نجي حفظ الصوت، مثلا عجبك صوت تريد تحفظه، حفظ الصوت وإضافته. حفظ الصوت تدخل تدوس ضغطة مطولة، أي صوت عندك، مثلا تريد تحفظ هذا تدوس له على هاي الحافظة اللي أشار عليها النوب، تدوس لي إذا تدوس okay مباشرة تنحفظ بحافظة الأورج، إذا تدوس له على هاي الحافظة تنحفظ بالحافظة اللي أنت تريدها. تدوس السهم وين مثلا تريدها، تريد تحفظها مثلا بحافظة download، تدوس له على حافظة download، تدوس له select folder، تدوس له okay، انحفظت. يقول له هذا موجود، انت ما راح يطلع عندك هيجي. تدوس له okay، اريد استبداله. هسه مجرد اذا اريد اتأكد من العملية ادوس زائد، ادوس السهم، ادوس السهم ايضا، اروح لحافظة download، القى الصوت اللي هو هذا، راح يطلع لي هنا. هاي حفظ الصوت وأضافته، انتهينا منها. نجي للإيقاع، هاي كلمة list على يسار الشاشة، دوس عليه. مثلا يا صوت تريد تحفظه، مثلا هذا، هاي الحافظة السوداء تدوسها، تدوس على هاي الحافظة، هم كذلك نفس الفكرة، تدوس السهم، حافظة، أي حافظة تريدها، مو إلا download، بس أنا للسهولة اختار download. أدوس select folder، أدوس له okay، انحفظت هنا. اتأكد، أروح للزائد ويطلع، أروح لحافظة download ألقاه هناك. هسه نجي لحفظ ال pad، نجي للبادات، ذن البادات دوس لهاي، شوفوا هاي خانة الإيقاعات style ال pad، لأن راح يطلع لك. دوس على كلمة stop على يمين الشاشة ضغطة مطولة، تدوس على هاي الحافظة، انتبهت لي هاي الحافظة الفوق، تدوس عليها راح تطلع لك جميع pad موجود عندك بهذا ال set تريد تحفظه. مثلا اريد احفظ هذا pad جديد، اريد احفظه بالحافظة اللي اريدها، ادوس السهم، اروح اريد احفظه، مثلا اريد احفظه بحافظة download، حفظته بحافظة download، ادوس له select folder وادوس له okay، يقول لي موجود، اقول له ما يخالف اريد استبدله، ادوس له okay راح استبدله. اضافته، مثلا انا هسه اريد هذا حفظته اريد اضيفه، على اي وحدة من ذن تدوس، مثلا تدوس على هاي ضغطة مطولة، طبعا ها شوف ضغطة مطولة تدوس عليها، يعني راح ينشال هاي، تدوس على السهم، تدوس على السهم، تروح لحافظة download اللي حفظنا بيها ال pad، تلقاه هنا، هذا اللي حفظناه pad جديد، بس دسته راحت هاي، طلع لي هاي. اللي هنا okay. الاعدادات البقية طبعا ال open هاي. مثلا تقلب بيهن. ال open خاصة بالايقاع، بالعفو، بالمقامات، لان المقامات كلهن تلقاها بخانة ال open. هاي ال normal، بس تدوسها يروح جميع تشريق، يرجع طبيعي. يرجع طبيعي كأنما بدون تشريق، يعني لازم ترجع تشرق. شلون تشرق؟ تدخل على كلمة set، ذن الخطوط الثلاثة ذني صار كلهن بالنص. مثلا تريد تشرق ال B، روح ال G اللي هي هاي، مثلا هيجي. يعني هاي هيجي. ذني الأصوات يعني ضايفيهن لل set، إضافة لل set، يعني إضافة لذني الأصوات، يعني من غير ذني الأصوات ذني. ذني الأصوات ضايفين. بعد شنو نسينا؟ عندك هنا ال style، الضخم، الإيقاع. يعني هسه الإيقاع من الشغلة أي إيقاع هذا شغلنا، شوف راح تدوس style شوف اختلاف. عندك ذن ال variation، ذني اللي ضايفيهن للإيقاع، دوس شوف. عندك بعد كيفية ظهور الأحرف على ال keyboard. هسه نجي ذن الثلاث نقاط تدوسهن، ذني انتبه وياي، تدوس على هاي علامة الضبط، تدخلي على ثاني كلمة keyboard CleverCaptain، هاي off يعني روحا، تدوس هاي دوريمي ظهور، شوف لأنه ظهرا. هسه هاي تمام. بعد شنو اللي ما تطرقنا له؟ بالنسبة لل octave، ال octave يضخم الصوت، هاي الناقص تدوسها ضخمت الصوت، شوفها تدوسها بعد تنعم الصوت، تدوس الزائد، نعمة أكثر تدوس الزائد، نعمة أكثر، هيك وهكذا. نجي قص الإيقاع وتركيبه، هاي مهمة جدا. نروح على برنامج قص الإيقاعات. طبعا هذا البرنامج مخليه لكم أسفل الفيديو، دوس عليه، دوس على هاي الحافظة. مثلا عزفتها عبات الشط على عمودك، أخذتها من هذا الولد اللي العازف اللي هو اسمه عاشق عراق. هاي مثلا أنا أعتقد تدوس هاي الزائد على مود توضح أكثر، نشوف الإيقاع منين بادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتعلم عزف أغنية عبرة الشط. أني أتذكرها من الدقيقة الثانية، من الدقيقة الثانية حسب ما أعتقد من هنا. هسه نحاول نتعلمها نعزفها. أخذ بس الإيقاع. منين بدأ؟ بدأ منا اعتقد. شلون نقاربه؟ طبعا لازم تكون دقيق. يعني لازم دقة هنا. اعتقد بدايته صحيحة. هسه نيجي من هنا، هاي على مود نقص الايقاع، ندوس الزائد على مود تتوضح اكثر. هاي تقرب بيها شوية هيجي. اعتقد هاي صح. هسه ورا ما كملت تدوس على هاي الحافظة الفوق يمين الشاشة، تدوس لي على هاي، تختار لي music، النوب تسميه مثلا حسب انت تسميتك للإيقاع. مثلا كتبه، أنا راح كتبه إيقاع ثانوي، ادوس له save. اروح لحافظة الاورج. شباب هنا راح ادوس ديست على خانة الايقاعات، هاي اذا اضيفه هنا ادوس لزائد، ادوس السهم، ادوس السهم، ادور حافظة اسمها ميديا اللي هي هاي، ادوس okay، القاها بال music هنا. شوف ايش سميناه احنا؟ ايقاع ثانوي اللي هو هذا. شوف طبعا هذا الايقاع. بعد شنو اللي نسيناه؟ عندك ال tempo، السرعة مال الايقاع. عندك مثلا هاي ال tempo مثلا، شوف يعني تزيد السرعة مالته وتنقصها. عندك ال transpose مثلا، هاي الطبقة مالت اللحن، تدوس هيجي شوف شلون راح تتغير. شوف يعني يتغير الصوت مال اللحن، شما تحاول تنقص او تزيد بال transpose. ارجو ان ارجو شباب المقطع الفيديو يعجبكم، ولا تنسون ال like والاشتراك. تحياتي للجميع، اخوكم جاسم وصفي، مع السلامة.